أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله جل جلاله ربي. الله أكبر. الله أكبر جل جلاله ربي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن عليا أمير المؤمنين حجة الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.